خوتي ها هما فين هما. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم، له ما في السماوات وما في الارض، من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم. شو هادشي اخوتي؟ تحفل في الغابرة بحال شي حاجة. شوف شتي شنو عندهم هنايا على مصيبة. أعوذ بالله يا ربي، أعوذ بالله، أعوذ بالله. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أنا ناعس في البيت قسما بالله أخوتي وربي اللي شاهد عليا، إلا جاو هيدا شابريني من هنايا خايل ما كنشوف والو، اللي شابريني وكيقولوا لي هضر دابا نطق لا كنتي راجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني شحال ما عملت شي فيديو اللي ما جيت نقول لكم علاش شحال هادي ما تعطلت اخوتي. الصراحة ديال الله اللي شي حاجة وقعوا شي مشاكل وقعوا، اي واحد يوقعوا له شي مشاكل. لكن الاخوان ديالي هادشي اللي غنعاودكم، راه كاين الناس اللي متبعيني عارفين شنو اللي كان واقع، وكاينين شي فيديوهات اللي كنت طلعتهم ومسحتهم لان كنا جبرنا التهديد وقال لك مسحوا ولا مسحتهم، يعني مسحوا دوك الاشخاص هذوك. وشي حوايج كيوقعوا لي وشي حوايج وقعوا لي ما بغيتش نعاودهم قبل، دابا كنعاودهم باش تعرفوا شنو اللي كاين. نتوما عارفين بلي ديك الناس اللي شافوا ديك الكاوريه وديك الدار اللي كنت مشيت ليها وجبت ديك السحور وهرقتو وديك السحور بطلتو، لكن ديك الليلة اللي كنت دخلت انا لديك الدار باش جبت ديك السحور، انا عارف بلي كاين تما، مشيت قاصد نبات تما باش نجبد ديك السحور. موراها تحرط من التهديد، قال لك والله الا بقات فيك، يعني ديك جوج الناس اللي عملوا ديك السحور قال لك والله تمشي موراك، يعني بطريقة غير مباشرة، يعني هددوني بالسحور يعملوا لي. ديك الليلة اخوتي قسما بالله ديك اللي عملت السحور، ديك الاسبانيوليه هذيك اللي هذيك الاسبانية هذيك اخوتي، يعني كانوا هجموا عليها، مشات تعدل السحور راسها، تعلمت، هجموا عليها بالليل وعيطت لي مخلوعه وهادي، وانا عملت لها القران. ملي عملت لها القران واحد الساعة التلفازه طفات، كانت programmée طفات. انا ناعس في البيت قسما بالله اخوتي وربي اللي شاهد عليا، الا جاو هيدا شابريني من هنايا خايل ما كنشوف والو، اللي شابريني وكيقولوا لي هضر دابا نطق لا كنتي راجل، يعني عمل شي حاجة. انا فايق، نقدر نقول انا كنت ناعس بتكاي كتجي ديك، انا فايق يعني. ملي انايا واحد الساعة صافي بلي تخلص منه، نوض شعلت الضوء كنت كنقرا القران، مشيت نعمل القران، جات شافت فيا قالت لي وقع لك بحال، قالت لي عرفت شنو وقع لي، لان هي كيوقع لها نفس الشيء، قالت لي وقع لك بحال اللي وقع لي. قلت لها شتي شنو كتعملوا، شتي هاد السحور هذا فين كيصفي، واعوذ بالله. وهذيك الساعة ما قدرتش نعس، كان ديك الساعة 6 الصباح، مضرب تقريبا 3 ساعات هيدا كنغمض عيني شوية، 9 نوض 9 هزيت داك السحور. انا خليتكم في فيديو. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. هزيتو ديتو اخوتي، يعني ديتو بطلتو، ولكن كلمة ديال هذاك السحور هذاك باش اللي كنا عارفين باش اللي كان فيه وباش مخدوم، اعوذ بالله. لان السحر الاسود كيعيطوا له، هذاك من اخطر السحور، ديك اللاتينو امريكا هما اللي علموهم كيتواصلوا معاهم. هاد الدار هادي حاليا باقي تخدم فيها السحور، يعني هادشي هذايا مرة اخرى والله اخوتي ما نقول لكم شي، اعوذ بالله. كنهضر على هادشي هذا وكنتفكر عملت الرقية الشرعية اخوتي وانا نعمل معاه، عملت الرقية الشرعية بقيت ما قدرتش كنتنفس ولا نسمع، واه هيدايا اقسم بالله. يعني انا عملتها بلا غير ارادية، عملتها ما شعرتش براسي، اقسم بالله اخوتي. لا اعوذ بالله. هادشي اللي كنعاودكم يمكن بزاف حتى واحد ما عاودتو من الدراري ولا صحابي. تعال هذه ديك المصيبة ما عرفتش شنو هي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم. والله الا اديت داكشي انا من الله شنو هذا، ما خرج كل شيء بخير وعلى خير. ولكن الحمد لله بلي القران كيغيب لهذا الشيء هذا. خايل اخوتي، انا واحد الساعة ما كانش كيجيني النعاس هاد الايامات، راه انا جاب الله كنت مرضت كورونا، جاب الله النعاس ما كيجينيش، هو التاثير بداك الشيء. واخا يمكن ما كانوا سحروا لي، لكن انا مشيت اديت داك الشيء من بعد التهديد عملوا لي شي حاجة، الله اعلم. انا ما كنخافش من داك الشيء، ولكن اللي كنقول لكم هو السبب ديالي، وليت كنكره بزاف ديال الحاجات كنت كنبغيهم، منهم اليوتيوب، منهم شي بعض الناس، منهم بزاف ديال الحاجات الاشخاص. رجعت كنتجنب بنادم، بقيت كنعاشر بنادم بزاف ولا نهضر مع بنادم بزاف قليل. رجعت كنعمل لايفات في فيسبوك بشوية بشويه، الحمد لله رجعوا الاداء ديالنا. كاين قسما بالله خوتي، ديك الليلة اللي شبروا من هنا عرفت باللي انا يعني هاد الناس هادو، هذاك الجنون اللي كيحضروا ديك السحور كيبقاو تابعينك، يعني خصك تبقى ديما مودي ديما ملتزم. الحمد لله حنا كنعملوا هادشي ديالنا، ولكن ملي عملت الرقية دابا كنعاود لكم هادشي هذا اخوتي، الجسم ديالي كيتغير من الداخل، كنحس بشي حاجات، حيت ماشي على كنعرف ديك اللحظات اللي جاوني، يعني ديك اللحظات كتفكروا عليا اللحم ديالي دابا كتشوك. وملي عملت ديك الرؤية الشرعية ما فطنت براسي، سمعت واو واحد الغوته اخوتي اللي حد الان باقي لا بنادم كنعس سمعت ديك الغوته. انا من بعد ما شعرت قلت يعني كيفاش هادشي هدايا، بحال اللي واش تادينا واش تمسنا واش باقي لحد الان تابعينا، الله اعلم. ولكن بزاف ديال الناس يقول لك كوار مزيانين، كوار مزيانين، ولكن كاينين شي كوار الا تخلطوا مع شي ناس، تخلطوا مع العرب ديالنا حنايا ما علمهمش هادشي هذا، علمهم لاتينو امريكا اللي اعوذ بالله. يعني هادشي هذا هو السبب الغياب ديالي. وكنتمنى من الله اخوتي يعني اي واحد يتشابه بالسحر، السحر خطير جدا. حنا غير قربنا له دخلنا الى نشوفوا ديك العالم كيفاش، يعني ماشي نشوفوا ديك العالم كيفاش كيتخدم، بغينا نبطلوه نعملوه خير. الحمد لله باللي بطلت انايا وداك الشيء يعني من قلبي، وداك الشيء بغيت نعملو انا لوجه الله. لان كتخايل انت واحد الانسان مسحر ولا كيخدموا السحور دابا، ولاو كيعملوا بزاف. راه دابا الصديقة هاد الانسانة هادي هي اللي حلفت فيا، لان هي بغات تمشي عاود ولا هددتها، قلت لها والله داك فلان اللي كتسحر وتمشي عنده، وصفات بزاف. وهاد الانسانة هادي اخوتي راه تخرجت بوليسيه، باش تعرف واحد الحاجة، هاد الانسانة هادي يعني عندها دابا تخرجت رجعت شرطية بوليسيه وبقات كتهدد، لكن الحمد لله ما عندها ما زد مورايا، عندي شي فيديوز وعندي كلشي، يعني ما عندها فين تهرب حتى هي. هادشي هذا هو السبب ديال الغياب ديالنا. نطلبوا الله اخوتي تكومونتيو وبارطاجيو وجمجملوا اخوتي، جمجملوا نتوما عارفين، نرجعوا ان شاء الله اقوى. الحمد لله، الحمد لله حنا طالعين بكم، والحمد لله بكم حنايا كاينين، الحمد لله نتوما رجال. والدراري بارطاجوا مع صحابكم باش تستافدوا. الغربة هي هادي وميحان، حنا عايشين في ميحان، حنا عايشين في الدنيا. وانا خليتكم في فيديوز باش تشوفوا شنو اللي كاين، وبزاف ديال الفيديوز ديال التصاور ما غنطلعهمش، ماشي حيت انا ما باغيش، يعني كاينين شي حاجات اللي ما نقدرش نطلعهم. لا طلعت واحد التصويره عاد تشوفوا واحد الدم في الطواليت، نهار اللي حسيت براسي انايا تضرب واحد الانسان ضرب يدو تما الدم، ديك الدار هذيك الدم والطواليت ما بغيتش نطلعو، يعني داكشي هذاك خليت داكشي مستور. ولكن كاينين شي حاجات عشناهم ديك الدار اعوذ بالله اخوتي. نتمنى ان شاء الله راه باقي غنمشي لديك الدار، غنحاول ندخل. كتسولني كيف تحل الباب، يعني فيهم ديك البلية كيف تحل الباب، ما كيبغيوش حتى كتطلع كيحلوا الباب. غندخل عليهم صدفة، يعني يجبروني ما يقولوليش ما تدخلش، غندخل عليهم وغنمشي بشوية غندخل وغنشوف ديك الدار واش باقي فيها شي سحور، واش كتخدم شي سحر باذن الله تعالى. كانت شي حاجة نبطلوها. بزاف ديال الناس يقول لك بلي انا بغيتها كاوريه، انا بغيتها مع عراقية، انا بغيتها كيما بغيتيها، لكن المشاكل اللي كاينين حاليا مع اوروبيا تتجبر شي مشاكل صعابه على البلاد ديالنا، على بنت بلادك كما قال كما كان الحالة تحن عليك، فهمتي؟ يعني واحد النقطة ديال التخوف ديال الله، واخا تكون كاع سحاره كتجبر واحد النقطة التخوف ديال الله واحد الساعة كيجيها. اما الكاوريه الله يحفظ الا بغات زعما الا المشاكل اللي وقعوا يا الحبس يا شي حاجة، راحة ديال الله الا جبرتي زعما شي كاوريه ملتزمة مزيانه تعيش معاها حياة واعرة. لكن انا كنخلقوا بهذا ال message هذا، كل واحد حر في حياته. هاد العالم هذا اخوتي، هاد السحر الاسود راه ولا هنا في اوروبا، راه انتشر بزاف جنب لاتينو امريكا، يعني تنشر بزاف ديال الاسبانيين كيسحروا. كاينين بزاف ديال الناس كيقول لك اسبانيا ما فيهاش السحور، اوروبا ما فيهاش السحور، والناس اللي عارفين اللي عاشوا عارفين باللي السحور هنايا قبيح للسحور ديالنا، لان هنايا كيعملوا شي حاجات اللي يمكن حنايا ديالنا كيخافوا واحد شوية. هنايا داكشي اللي كتظن نتايا الشيطان اي حاجة كيقول لهم كيعملوها، وهي اي حاجة كيقولوا له كيجيبوها، يعني كتسمى كيخدموا مع الشيطان. اعوذ بالله من هادشي هدايا. حنا كنتمناو والله اخوتي ما نطيحوش ابدا مع الناس بحال هدايا، ولا في شي بيئة ولا في شي محاضرة بحال هدايا، ولكن حنا ان شاء الله كنحاولوا اي واحد يعني يقدر يبطل شي حاجة باذن الله يبطلها. يعني كتما عاودت واحد الشاب وبطلت شي حاجة ديال الله اللي هي الشرك بالله، اعوذ بالله اخوتي، وبارطاجيو اخوتي. ولا كنتو نتاوما راه كتفرجوا فيا، ما تنساش تعمل abonner وتخلي شي j'aime وشي commentaire، وبارطاجيو اخوتي الفيديو وعملوا j'aime، commentaire ديالكم مهمين اخوتي. وحنا رجعنا ان شاء الله اقوى باذن الله. وتحية لاي واحد اخوتي اللي كيبطل السحور، تحية للناس اللي كيهربوا من هذا الشيء هذايا. راه كاينين اخوتي بزاف ناس عايشين العذاب اللي يعلم بها غير الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.